على كل شيء قدير لا شريك له. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في كلمة مستكملة في دقائق 5 ولا كذا، وإذا أحد عنده شيء من المداخلة مما يفيد إن شاء الله، إما بإضافة وإما بتعليق وإما بتصحيح، كذلك في خلال 10 دقائق مع ال5 الأولى. في كتب أصولية يمكن أو أقول قبل هذا نقول أن الكتب الأصولية وإن كانت في المنهج والطريقة والأسلوب قد تتقارب أو تتفق أو كذا، كأن تقول كتب الجمهور أو التي ألفت على طريقة الجمهور، إلا أنها تتأثر بالفروع الفقهية بالمذهب الفقهي. فمثلا لو أخذت الشافعية والمالكية والحنابلة، ترتيب الزمن المالكية الشافعية الحنابلة، لكن الترتيب بحسب غلبة كثرة التأليف يمكن يكون يقال الشافعية المالكية الحنابلة، كثرة تأليف الأصول. فمثلا سد الذرائع المشهور عن الشافعي عدم الأخذ به، وعن المالكية والحنابلة الأخذ به، وهكذا في كثير. فلا بد ينتبه الإنسان لهذا الأمر، ينتبه للاختلافات اختلافات الأحكام، سواء كانت في القواعد أم كانت في الأدلة أم كانت في طرق الاستدلال. فهذا مما يحسن التنبيه عليه. مما أيضا ينبه عليه أن هناك كتبا عرف أن أصحابها لا ينتسبون إلى المذاهب الأربعة وهم من أهل السنة، وهؤلاء إما أن يكونوا كالظاهرية، فمثلا أصول ابن حزم الإحكام متأثر بما ذهبوا إليه هو وأصحابه، بما ذهب إليه هو وأصحابه، فتجدهم لا يحتجون بالقياس ولا بكثير من الأدلة التبعية ونحو ذلك، ولهم في الإجماع تعريف ربما يختلف عن غيرهم. فهذا أيضا مما ينبغي أن، وإن كان في المنهج العام والطريقة العامة يعد من أصول الجمهور، يقال أصول الجمهور أو أي ما كتب على طريقة الجمهور. وبعضهم ربما ليس بمعنى ممكن نقول مذهب الظاهرية، ولكنه أيضا قد يكون مستقلا أو عرف بأنه مستقل أو كذا. وهذا الاستقلال بحسب أو بآخر، مثل إرشاد الفحول للشوكاني، هو في الحقيقة مختصر أو قول مقارب أو إلى آخره، البحر المحيط للزركشي، لكن يمكن في داخله أن يختلف معه في بعض إذا قلنا أن الشوكاني قد يكون مستقلا عن
بمعنى أنه لا ينسب إلى الشافعية لا فروعا ولا أصولا. واختصر ومثله مختصره له المختصر الشوكاني للعالم الهندي غير صفي الدين الهندي صاحب الأصول المعروفة، لا، العالم الهندي المستقل المجتهد قريب معاصر، لكن اسمه الآن ذهب عني قليلا. نعم نعم. وما في يمكن ما يكون على طريقتها. بالنسبة للكتب المعاصرة، الكتب المعاصرة ما تخلو من التأثر بالمتقدمة. أما من حيث المنهج والطريقة فغالبا متأثرة، منها ما كتب على طريقة الأحناف ومنها ما كتب على طريقة الجمهور. لكن يمكن الانتباه في المذهبية، فبعض المعاصرين يتبع أو يقلد الأحناف، وبعضهم قد يتبع ويقلد الجمهور أو بعضهم. هذا تجده مثلا فيما بين الأحناف والجمهور من تفاوت سواء في الأدلة في الاحتجاج بها يعني أم كان في غيرها، حتى تعرف هذا الكاتب المعاصر أين نحى وأين ذهب إلى آخره. الكتب طبعا الكتب المتقدمة يمكن من القرن السابع وما قبله أفضل من حيث التحرير والتحقيق والأدلة والاستدلال والمناقشة والعبارة. أفضل من الكتب في الجملة، طبعا الكلام أفضل من الكتب التي كتبت في القرن الثامن وما وراءه. هذه فيها اختصار دقيق يعني منحوتة النحت، وإن كان عانى بها أصحاب القرون التي مثل جمع الجوامع جمعه صاحبه من كتب عدة يقال أنها تقارب 100، وعني به العلماء مثل مختصر ابن الحاجب. لكن الكتب المتقدمة أولى وأحق منها، مثل البرهان لإمام الحرمين، ومثل المستصفى للغزالي، ومثل العدة لأبي يعلى الحنبلي، والتمهيد لأبي الخطاب. الكتب المتأخرة ما تخلو من فوائد، مثل شرح الكوكب المنير الحقيقة فيه بعض الفوائد المضافة، وإن كان قد يكون وكذلك بعض المذاهب يضيف، وإن كان في الاستدلال قد يكون الأدلة ما اعتنى بها عناية كبيرة. فإذا كان الطالب لديه قدرة على القراءة المستقلة، وهذه بحسب أحوال الطلاب، لكن إن قاربناها من المستويات الدراسية اليوم يمكن يقال البكالوريوس فما فوقها، فيقرأ في الكتب المتقدمة لما فيها من وضوح العبارة ومن الاستدلال ومن المناقشة. أما الكتب المختصرة والشروح التي عليها كالتعليقات أو كالحواشي فهذه ما تخلو من فائدة، لكن قد تكون شاقة، وإنما ممكن إذا قرأ في كتاب أو كتابين متقدمين يقرأ بعد ذلك في بعضها. هذا بالنسبة كالتكملة لما سبق. المقاصد كتب في هذا العصر كتابات كثيرة في المقاصد،
لا بأس أن يقرأ فيها، لكن يحتاط ويحرص. مقاصد فيها أخذ وعطاء كثير. الشاطبي رحمه الله في الموافقات ينبغي أن تقرأ على أستاذ ماهر، على عالم ماهر. والشاطبي هو أبو إسحاق إبراهيم بن موسى. أنا يمكن قلت لكم أو لمن حضر منكم فيما مضى سبق لسان إبراهيم بن يوسف، له إبراهيم بن موسى. فالحذر القراءة بحذر في كتب المقاصد المعاصرة. هناك من توسع في المقصد على حساب في المقصد الكلي على حساب من النصوص الجزئية، وهناك ربما من قد تأتي ردة فعل في التعويل على الجزئي بشكل كبير مقابل المقصد الكلي. فالحاصل هذا النوع من الدراسة أو الفن من الدراسة الأصولية يحتاج أن يقرأ بتمهل وبدقة وبحذر، فإن المبالغة في المعاني الكلية قد يكون فيها جانب سلبي من حيث ما يترتب عليها من الإهمال للنصوص الجزئية. فلا بد من القراءة بحذر، ولو كان لأن بعض الأحيان الطالب يقول هذا كتاب معاصر لغته قريبة مني ومن فهمي، هذا ممكن، وهذا يشجع على القراءة. قد يتشجع على القراءة فيقرأ مستقلا. ينتبه لهذا المعنى. وكذلك الكتب التي تعنى بالحكم والأسرار أيضا قد تنحو منح المقاصد، منح الكتب المقاصدية في التوسع في المعنى الكلي، هذا ينتبه لها. فالوسط مطلوب. منهج الشافعي في الرسالة ومن تبعه هو سواء كان في الأصول المعروفة ولا في المقاصد أم في غيرها هو القريب الجيد، فلا يغرق في الظاهرية ولا يغرق في المقاصدية والمعاني الكلية. فإذا فيه عد سؤال ولا سؤالان فلا بأس، أو مداخلة أو كذا. تفضل، بس أقرب شوي حتى أسمعك. ما أسمع من عندك. وش هي؟ هذا ما ذكر، يمكن أنت ما حضرت من أول الدرس. لا هذا من ذكائك، أنت جئت متأخرا يظهر وتريد إعادة للدرس. لا، وإياك والذكاء المفرط في المعنويات. هذا طويل، يمكن أنا ما أحسنت عرضه ويمكن أنت حاضر، لكن أنا يمكن لعلي ما أحسنت عرضه، فهذا الآن من باب أولى أن لا أحسن عرضه مرة أخرى. تدرج في دراسة كتب أصول الفقه. نعم. تدرج طالب العلم في دراسة كتب أصول الفقه. أي هذا هو يمكن يبدأ بالمتون. طبعا يمكن كل مذهب فيه متن، لأن الأصول تتأثر بالمذاهب كما قلت لك. فيمكن في الأحناف يمكن أن يكون إما من الكتب الجامعة للطريقتين كالتحرير، وإما أن يكون في متن البزدوي أو في متن المنار، هذا في الأحناف. وفي الشافعية يمكن الورقات، وبعدها جمع الجوامع، أو ممكن بعد الورقات المنخول للغزالي، أو التلخيص لإمام الحرمين، يعني قبل جمع الجوامع. وجمع الجوامع جيد، بس عاد الطالب يكون ماهرا شوي، ما يكون مبتدئا.
وفي المذهب الحنبلي ممكن يكون مختصر التحرير، وإلا مختصر البعلي الحنبلي بن اللحام، وبعد روضة الناظر بعد المختصرين. أو ممكن يقرأ مختصر التحرير شرح الكوكب المنير، وممكن أصول ابن مفلح مجردة بعد التحرير. المذهب المالكي المعاصرون يعولون على النظم الشنقيطي. نعم. مراقي السعود، ولكن يمكن أن يقرأ إذا حفظت هي فيقرأ في شروحها لا بأس بها، قريبا من المعاصرة يعني، وإن لم تكن معاصرة. وفيه كتاب الباجي أصول الأحكام لا بأس به. فيه كتاب لابن العربي تحصيل، ومختصر تنقيح الفصول وشرحه، إن كان هو مختصر من المحصول، لكن هذا لا يعني المتابعة. يمكن أن القرافي في المسائل اللي يختلف فيها المذهب المالكي يمكن أنه أتى يقرر مذهب، كما احتج بسد الذرائع، مع أن الكتاب مختصر من المحصول. محصول شافعي ما يحتجون بسد الذرائع وبكذا. مثل روضة الناظر الشائع أنها كالمختصر للمستصفى، لكن ابن قدامة حينما يأتي للمسائل التي تختلف فيها أصول الحنابلة عن أصول الشافعية، فإنه يقرر المذهب الحنبلي، فتكون المشابهة في المنهج العام وفي الاستدلال العام وفي المسائل المتفق عليها. فإذا اختلفت أتى بمسألة مذهبه. ممكن يكون شرح تنقيح الفصول مثل ذلك. الأصول التي خارج دائرة أهل المذاهب الأربعة ككتاب ابن حزم الإحكام، وكذلك كتب المعتزلة العمد وشرحه المعتمد لأبي الحسين البصري، والعمد للقاضي عبد الجبار، هذه لا يقرأ فيها إلا إذا صار متأخرا، على أساس أن فيها مسائل قد تكون بعيدة عما هو مقرر في أصول المذاهب الأربعة. أصول الأحناف لا يقرأ فيها إلا بعد قراءته في أصول الجمهور، لأن عندهم في بعض المسائل هم جيدون في إثراء القاعدة الأصولية بالفروع الفقهية، مكثرون في هذا، لكن قد يخشى من التقريرات لبعض المسائل. أنت سألت العمد القاضي عبد الجبار وشرحه المعتمد لأبي الحسين البصري. نعم. نعم. المنطق ما اللي يدرس في الجامعة يكفيه، بس يكفي الذي يدرس في الجامعة. أظن أن في الجامعات الآن الأقسام الشرعية تدرسه باختصار، وهذا يكفي إن شاء الله. طيب، ما أدري، سؤالك طويل. أنا بغض النظر أنا داعبتك مداعبة بقولي لك لعلك جئت متأخرا، لكن الفارق الجوهري بين الطريقتين أن طريقة الجمهور تعنى بالقاعدة مجردة وبتثبيتها والنقاش والحجاج فيها نفيا وإثباتا، اعتراضا وردا، حسب ما يذهب الإنسان العالم لتلك، حسب ما يرى من صحة هذه القاعدة أم عدم صحتها. والأحناف
يهتمون بالفرع الفقهي، حتى إن كتبهم كأنها كتب تخريج الفروع على الأصول، ويقررون القاعدة من خلال الفقهيات. هذا أيضا مسألة استنباط أصول الأئمة. هل الأئمة نصوا على آرائهم الأصولية؟ الجواب لا في غالبه، باختصار يعني. حتى الشافعي رحمة الله عليه الذي عرف بالتدوين أيضا لم يستكمل كل آرائه الأصولية من خلال النص عليها، فأتى الأتباع واستنبطوا قواعد الأئمة وأصول الأئمة من خلال فقههم. هناك علماء خارج دائرة المذاهب الأربعة، حتى من المتقدمين، ربما المتقدمين على الأربعة، إذا لهم فقه موجود وينبغي أن يعتنى بأصولهم بعد أن يجمع فقههم، لما في هذا من الفائدة إن شاء الله، ومن الإثراء، ومن معرفة أيضا أقدارهم وما بذلوه من جهود علمية. حتى إن بعض من هو خارج عن الأئمة الأربعة وعن فقههم، إما معاصرا وإما متقدما من التابعين أو كذا، هناك من يفضل من حيث العلم وكذا على بعض من نسب إلى المذاهب الأربعة، ولكن ما نقل فقههم كما نقل فقه الأربعة، وما نقلت أصولهم كما نقلت أصول الأربعة. المقاصد لا ينبغي أن تهمل، أن يقرأ الطالب مع الأصول المعروفة المقاصد، ويقرأ تخريج الفروع على الأصول، ويقرأ أيضا في الكتب التي عنيت بالأحكام بالحكم وباللطائف وبالأسرار، وهذه يستعان عليها بعد الكتب المتخصصة فيها أو التي استقلت فيها، أن يستعين على ذلك أيضا بكتب الفقه التي تعلل وتخرج. في مسألة التخريج، على هل التخريج يقتصر على التخريج على الفروع، ولا ممكن يكون تخريج الأصول على الأصول؟ هذا إنما يكون يعني يعتنى به لأهل الاجتهاد، وأما الطالب أن يمارسه من أجل أن يكون لديه دربة ومرونة ونحو ذلك فلا بأس، لكن هذا في التطبيق العملي المعني به أهل الاجتهاد. إلى هذا القدر أختم هذه الجلسة، وأشكركم مرة أخرى على حضوركم، وأشكر إخوتنا القائمين على هذا البرنامج، ونتضرع إلى الله جل وعلا بأن يرزقنا جميعا العلم النافع والعمل الصالح والتوفيق والسداد، وأن يمن الله جل وعلا على بلادنا وعلى قادتنا وعلمائنا ومجتمعنا بالتوفيق والسداد، وعلى جميع المسلمين، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.